حاجات بنعملها كلنا لما نكون رايحين عند ضيوف. واد يا خالد، احنا رايحين عند خالتك عفاف، اوعى تعمل شغل المحرومين اللي بتعمله كل مره ده. حاضر يا امي، ما تقلقيش، احنا اغنياء. شاطر يا حبيب ماما. عايز تاكل اي حاجه اعملها لك قبل ما نروح؟ لا يا ماما. نفسك في فراخ او لحمه او بانيه؟ لا يا ماما، انا شبعان. عايز حاجه حلوه، حاجه سخنه، حاجه ساقعه، عايز اي حاجه؟ لا يا ماما، مش عاوز اي حاجه والله. يعني نروح عند الضيوف ومش هتمد ايدك في الاكل وهتقول انك شبعان؟ اه يا ماما. ماشي حبيبي، يلا بينا. منورنا والله يا جماعه، منورين. هقوم اغرف بقى حاجه عشان ناكل لقمه سوا. اه والنبي يا خالته عفاف، ده انا ميت من الجوع. ولا بيهزر يا اختي، والله بيهزر، ده شبعان. عسل خلوده. طب تحب تاكل ايه يا خلود؟ انت عندك ايه، فراخ ولا لحمه؟ اعمل لنا الاتنين. لا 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 يا حبيبتي، ما تعمليش اي حاجه، والله لسه واكلين قبل ما نيجي. واكل ايه ده، احنا حتى ما فطرناش. الحمد لله. امال انت يا امي مش بتعملي لنا الاكل الحلو ده ليه؟